الحمد لله بارئ القلم وشرفه بالقسم، فقد قال في تنزيل المحكم نون والقلم، والصلاة والسلام على النبي الأمم الذي قال إن أول ما خلق الله والقلم. أرحب بكم جميعا وأرحب بهم أيها الضيوف الكرام، وأحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحية من قبل دولة دبي، السلام عليكم ورحمة الله. ومرحبا أيها المنصف، أنا مقابل في الصيف وأريد أن تريني برأيك أنني أمثل الحكمة والمعرفة حتى أزعم كلماتي قادرة على تغيير العالم بدون حاجة إلى العنف والقوة والشدة واستخدام أكثر من السيف. مثلا على سبيل المثال أنني القلم وأوفر جميعا، سواء كان شجاع سواء كان جبان، أوفر جميعا أن يجاهد بالكتابة، أن يجاهد بالقلم، ولكن السيف لا يستطيع أحد أن يجاهد بالكتابة إلا كان شجاعا. وأريد أن تريني برأيك. الحمد لله رب العالمين العزيز القوي المتين الذي أمر بأعداد القوة لنصرة المظلومين ودحر الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله الذي قال: نصرت بالرعب مصيرة شهر وجعل رزقي تحت ظل رمحي، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وأنا أقول أيها المنصف، إنني ضروري في أوقات الخطر والظلم. القلم وحده لا يستطيع مواجهة الطغاة أو الدفاع عن الحق عندما يهددون الكبرياء. هذا من روعكما أيها الصديقان، أنتما كلاكما مهمان، لكن لكل منكما دور مختلف. دعوني أوازن بينكما. ولكن أيها المنصف، وكيف ترى ذلك؟ أليست الكلمة هي الأسد؟ أليست الكلمة التي تنير العقول، التي تمنع الصراعات قبل أن تبدأ؟ وكيف تقول ذلك؟ وهل فكرت أيها القلم في أولئك الذين لا يفهمون سوى لغة القوة؟ ماذا تفعل كلماتك أمام طاغية يسكت صوتك ويطمس فكرك؟ أنتما على حق في جانب مما تقولانه. فالسيف يا أيها القلم صحيح أن الكلمة تعلم وتوشد، لكنها وحدها قد تكون عاجزة في وجه ظلم يستمر برادع. أما أنت أيها السيف فالقوة لا تحل كل شيء، أحيانا تريد من الدمار بدلا من إنهاء الصراع. يا سيف أنت صديقي، ولكن كما كنت تشاجر هذا السيف لا يعمل. إن جادلت ضربت. وأيها المنصف، أليس السيف أداة تهديد في أغلب الأحيان؟ لا مرة ولا مرتين، كم من المرار استخدم لتوسيع نفوذ الظالمين وإسكات صوت الحق. وكيف تقول هذا؟ وأنت أيها القلم ألم تستخدم كلماتك في التعريض وإشغال الفتن بدلا من نشر السلام؟ البشر هم من يسيئون استخدامنا. قد أحسنتما القول، أنتما أداة بيد الإنسان، فالسيف ضرورة عندما لا تفلح الكلمة، والقلم ضرورة لنشر الوعي والحفاظ على القيم. لو أن الإنسان استخدمكما معا بحكمه لما كانت هناك حروب ولا كوارث. نعم أيها المنصف، أحتاج أحيانا إلى السيف
ليحمي كلماتي في أوقات الذل. هذا أحيانا أحتاج، وإلا في بعض المماكن. وأنا أعترف أن النصر الحقيقي ليس بقوتي بل بالكلمة التي تصحح المسار وتصلح العقول. ها قد فهمتما عندما تعملان معا بانسجام يصبح العالم أكثر عدلا وأمانا. القلم ينشر الفكرة والسيف يحميه، فلا طغيان للكلمة على القوة ولا هيمنة للقوة على العقل. سأحاول أخذ نصيحتك وفق ما قلت، وشكرا لك، وسأكون معا في خدمة الإنسانية. شكرا لك. شكرا لك أيها المنصف، سنكون معا في خدمة الإنسانية.